سالي لي زامي صافا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك اليوم جيتكم بواحد الموضوع اللي تهم لا في دو كوبل. دونك غتكون اون بوتيت ديسكسيون على لي غولاسيون دو كوبل، ماشي بالضروري يكونوا مزوجين، مي حول العلاقه العاطفيه. غادي نرجعوا لا سبيسياليتي ديالنا. دونك ما تنساوش تبقاو معنا حتى لاخر الفيديو، كاين توضيح بالنسبه للبلاي ستيشن 4 اغانيي غراتويتمون. دونك بزاف الناس يلقاو مشكل ملي تيبداو يلاحظوا على ان لو بارتنير ديالهم تيبدا يرجع للور شويه، يعني تيكون في الاول العلاقه تيكونوا مزيانين وتتشوف البارتنير ديالك تيبدا يسلت، بحال تيقولوا تيبدا يهرب شويه بشويه. علاش؟ بزاف ديال الناس يسولوني تيقولوا لي او مومون ديال الخدمه في الكابينيت كوتشينغ، تيقولوا لي كيفاش غادي نتعامل مع هذا الانسان اللي ولاتي ما بقاش يهضر معايا ولا ما بقاش معايا كما كان، تصرفاته تبدلوا. كيفاش غتكون ليطا ديسبري ديالو اون سو مومون؟ دونك بوغ موا الا جيت نشرح هذا الموقف هذا غنقول لكم واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف خاصكم تعرفوها على البارتنير ديالكم. دونك اي انسان تيكون عنده ان شوك ايموسيونيل دون لو باسي هو اللي تيدير هاد الحركه هادي. اش وقع؟ يعني تلقى عنده واحد الصدمه عاطفيه، اما اولا تلقاه ديجا كانت عنده شي علاقه ومر من الخيانه، دونك فاش يقرب لونغاجمون تيبدا يتخلع. داكشي ماشي تيديرو بزز، ولكن داكشي انكونسيامون تيخرج، داك الخوف وداك الهروب تيبدا تيقرب لونغاجمون، تيشوف العلاقه غاديه وتطوال وتدخل في المعقول، تيهرب. ما تيعنيش على انه بغى يضحك عليك، لا، هو الداخل ديالو مخلوع خايف. دونك في بلاصه ما يواجه داك المشكل تيعطيه بظهرو وتيعلق. ثانيا كاينين الناس اللي عندهم دي شوك في لو باسي ديالهم في الطفوله ديالهم، اما مات ليه شي حد اللي عزيز عليه بحال مو بحال با بحال جداه، تكون عنده شي علاقه قويه مع جداه ولا مع جدو، المهم ان مومبر دو لا فامي تيموت، اولا تكون عنده واحد الطفوله مكرفصه بزاف، اما تيكون والدين مفروقين طلاق، اولا تيكون التربيه ديال الاب ديالو ولا الام ديالو قاصحه بزاف وتتعدى عليه. دونك هذا شنو علاقته غتقول شنو علاقته بيا انايا وعلاش غادي يدخل عليا ويزيد؟ انا ماشي با ما درت ليه حتى شي حاجه، سي فغي. ولكن اي واحد تيبغي يتونجاجا تيبدا يفكر، تيقول غادي تونجاجا غادي يكونوا وليدات، ولادي ما بغيتهمش يعيشوا نفس المشكل اللي عشت انايا. دونك اش يدير؟ اول حاجه تيهرب. بالنسبه للناس اللي ما تيهربوش شي اخرى، ولكن تتلقاه ولا تيتعامل معاك بواحد العنف، واحد الطريقه، واحد البروده. علاش؟ داك الانسان بحال كنقولوا انه يغفل سي سونتيمون، ما تيقبلهمش، ما تيقبلش على انه يولي تيبغي شي حد بزاف. دونك تيدير ان اوبستاك، بحال ان بوكليي دو ديفونس، يعني تيدير واحد الحاجه باش يحمي راسو من داك الحب، حيت ما تيبغيش يطيح فيه. علاش؟ حيت عنده ديك لا فيغتي. دونك تلقاي داك الانسان واخا تيبين على انه راه قوي، راه غادي ياخذ لا ريسبونسابيلتي، راه قادر ياخذ لينيسياتيف في هذيك العلاقه، ياخذ دي ديسيزيون في العلاقه، ولكن تتلقاه على انه تري سونسيبل ان انتيريور. دونك خاصك تعرفي ولا تعرف كيفاش تحفر باش تجبد داك الانسان اللي سونسيبل. وهادشي شنو تعطيه؟ لا كونفيونس، لا مانيير دو جيري لا ريلاسيون. الا ما عرفتيش جيري لا ريلاسيون مع داك الانسان ولا ديك الانسانه، عارف على انه غادي ينفر منك وغادي يخرج داك البوكليي وغادي يحمي راسو. خاص تعرف على ان اي انسان فاش يكون شي علاقه عاد تيكون داير بحال شي دري صغير، بحال شي دري صغير. الا خديتي ليه اللعبه ديالو
غادي تهرب بها وغادي تبعك. Il va courir derrière. Mais dès qu'il va l'attraper, il va plus jouer avec. كي غادي ياخد ديك اللعبة غادي تقدر تكون ديك اللعبة مكرفصة ولكن عزيزة عليه، ولكن كي غادي يشدها إلا باشوي غادي يرميها. سي لا ميم شوز. يعني سكي فو فيغ سي كو إلا شتي عطاك بالظهر، ماشي نقول لك عطيه بالظهر، ولكن il vaut mieux prendre un peu de distance. الإنسان ياخد واحد شوية ديال المساحة باش الطرف الآخر ما يبقاش يحس بديك لا بريسيون، ما يبقاش يحس على انك علاش ما تهضرش معايا، علاش ما وليتيش كي كاين، علاش ما بقيتش تصيفط ليا ميساجات، علاش تي بلو لو ميم، واقيلا كاين شي وحده اخرى، واقيلا كاين شي واحد اخر. فيديو فوتر تيت عافاكم. باغ كونطخ الا خديت واحد الخطوه اللور سي بوسيبل على انني نجري كثر بجد. الا كنت نقول على ان ملي ناخذ خطوه في العلاقه اللور نعطيه واحد شويه ديال لا ديستونس، غادي نخليه على انه هو يجي عندي ونزيدو لقدام بجوجنا. باغ كونطخ الا بقيت غاديه تنحاول على انني نشد في هذاك الانسان ولا نشد في هذيك الانسانه، علاش ما بقيتيش معايا كما كنتي، علاش هادي علاش هادي علاش هادي، وجونفوا ترو دو ميساج وتندير داك لارسيلمون، بنادم غادي يقول داكشي اللي كنت خايف منه هو اللي غادي نطيح فيه. دونك اهم حاجه هو انني لا بروميير دي شوز ناخذ دو لا ديستونس. لا ديستونس غتنفعنا بجوج، غتنفعني على انني انا نرتب اوراق ديالي وداك الانسان تا هو يرتب اوراقه ويعرف على انه زكا جو في لا بيردر، هاد الانسان هذا راه غادي نفقدو. دونك جو في فير كوا، بلاتي نتصل ولا ندير شي حركه باش نطمئن هاد السيده ولا هاد السيد هذا. دونك سكي فا فير il va commencer à venir vers toi doucement. وهنا il faut pas aller trop vite، مشيت انا بشويه ونخليه هو اللي بدا يهضر على لونغاجمون. اتونسيون اتونسيون ا توت بيرسون اللي في شي علاقه يبدا يبين على ان صافي اوني دون لا ريلاسيون دو كوبل، يعني صافي انا وياك اوني اون كوبل، غير لو مو ديال انني انا وياك سا بو لوي فير بور، غير هاد صافي حنا بجوج، لا غير هاد الكلمه ديال حنا بجوج خرجوا بجوج، لو في ديال انك تقول حنا بجوج ويسمعها راه غادي يدخلهم. ما نقولهاش، نخليه هو اللي يقولها ولا هي اللي تقولها، باش الا قالتها سي ان انغاجمون، عارف على انه ملي غادي يقولها ولا تقولها غادي يكون عن اقتناع. دونك prendre la distance، ne pas parler de couple. ما تخلعوش عباد الله، ما تخلعش ديك السيده ولا داك السيد تقول لها صافي اوني اون كوبل اوني اونغاجي، لا ما تهضرش على لونغاجمون. الا حسيت داك الانسان مضرور خليه هو اللي يهضر على لونغاجمون. واهم حاجه il faut le mettre en confiance. كيفاش le mettre en confiance؟ الناس اللي عندهم مشاكل يسديفوال با، ما تيقولوش داكشي اللي عندهم من الداخل، تيخليوه على الانتيريور. نهار غتعرف راسك انا داك الانسان صافي شد فيك ولا تيبغيك ومستعد يدير معك اي حاجه، سي لو جور فاش غيجي عندك وغادي يعاود لك اصعب مرحله دازت في حياته، كو سوا ان فيول، كو سوا خيانه، كو سوا اي حاجه. دونك شي حاجه اللي هي صعيبه وتيكون شاد الانسان لداخل، لو جور اللي فات لو ديفوالي عرف سي بون هاد السيد ولا السيده سي فريمون سانسير. دونك il faut mettre la personne en face en confiance باش يحس بيك على انك فريمون سا مواتي ويقدر يقول لك اي حاجه. هنا عرف ان ديك الانسان سي بون الي بري الي بلو لوان دون لا ريلاسيون. وكاينه واحد الحاجه اخرى، كاين واحد النوع ديال البشر تتكون عنده اون امبريز. هاد لومبريز تتكون ماشي حد من لا فامي ديالو. كاين بزاف ديال الدراري تيكون عندهم واحد العلاقه مع الام ديالهم وتتلقى الام تتدخل في اي حاجه، سي ال كي ديسيد à sa place، c'est elle qui choisit à sa place، c'est elle qui fait tout à sa place. دونك هاد لومبريز هذا صعيب على ان اي وحده تبعد داك الانسان ولا ديك الانسانه من لومبريز فاميليال. دونك سكي فو فيغ سكو انا تنقول سيرتو بالنسبه للناس اللي ديجا مشاو بعيد شويه في العلاقه، لان التعرف مع العائله مهم بزاف. ماشي نقول لك لا قولي ليه ولا قول لها
يا انا يا ta famille. Attention, au moment où tu lui dis يا انا يا ta maman, راه t'es morte. انا نقولها لك. دونك خاصك ديما تربحي القلب ديال الام ديالو باش دوزي ليه هو. سي فغي هو راه تيبغيك، ولكن الا ماشي عنده ضعف الشخصيه، مي سي التربيه هكاك دايره. دونك من الاحسن ندور من الجهه الاخرى. يفو يتر انتيليجون في لا غولاسيون، ماشي يفو يتر تري انتيليجون. دونك نمشي نربح القلب ديال العائله ديالو باش ما نلقاش صعوبات على انني انا وياه نزيدو في ديك العلاقه لقدام. هذه مهمه بزاف. واحد الحاجه غادي نهضر عليها هو le relooking. Il faut jamais entrer dans la routine de l'apparence. حيت هاد الانسان اللي تيشوفك اليوم غدا بعد غدا بنفس الشكل راه يفاي اون افوار مار. لا بالنسبه ليك انت كرجل وبالنسبه ليك انت كامراه. دونك واخا تكونوا مزوجين ما فيها حتى شي عيب على انني نتهلا في راسي ونقي راسي. et j'apporte toujours quelque chose de nouveau في لا غولاسيون، حيت لا روتين في لا غولاسيون كتقتلها. دونك ديما نحاول على انني نجيب شي حاجه جديده، que ça soit dans l'humour, que ça soit dans le relooking. بالنسبه للمراه يمكن مرة تمشي تصبغ شعرها، دير دي ميش، دير شي حاجه، تشري شي حاجه جديده. بالنسبه للراجل كذلك نوفيل كوافور، شي لباس جديد. دونك منين ندخل شي حاجه ونحاول نخرجوا شي بلاصه زوينه، ما تمشيوش لها ديما ديما ديما. اش نقول لكم، نفسيا الانسان تيرتاح، وملي تيرتاح الانسان نفسيا وتيكون حدا لو بارتنير ديالو راه تيرتاح ليه اكثر، وسا دون لوكازيون على ان ديك لا بيرسون اللي حداك سو ديفوال، وتعرف على انك تدير واحد المجهود على ودها ولا على ودو. دونك تيقول على ان فعلا انا مهم بالنسبه لهاد السيده ولا هاد السيد، اي va faire aussi de l'effort. دونك هادو سي دي بوين اسونسيال في لي ريلاسيون، سورتو في العلاقه ديال لي كوبل. نتمنى على ان جميع العلاقات يتكللوا بالنجاح، واللي عنده شي موضوع ولا اللي عنده شي سؤال يمكن ليه يطرحه في صندوق الوصف. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس، ما تنساش تهبط دير جيم ودير تعليق لتحت. اي بالنسبه للمسابقه ديال بلاي ستيشن 4 الي 100% ريال. دونك ما عليكم الا انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو فيديو ديالي سير فيسبوك، وان شاء الله غادي نديرو السحب على المباشر، جو لو دي بيان على المباشر، ونعطيو الاسم ديال الفائز وبالصحه وراحه. نلقاكم بخير، السلام عليكم.